فممكن وانت بتدق عليها تمزع الورقة اللي في المجرى. فانتبه لهذا الموضوع، وخلي دقك خفيف وما يكون دق عنيف. والآن هي شكل المحرك بعد اللف وبعد انتهاء التربيط. والآن هو جاهز للدهان، بما انه انا حاطط في المجاري حاطط خشب، فما بحتاج شيء. الآن فقط بدهن بالورنيش مباشرة. والآن أنا بدي أدهن المحرك بعد ما جهزته بالكامل. طبعا أنا بحطه على هاي القطعة على أساس إني أدهنه، وبدهنه أنا بالورنيش وبالفرشاي، ورنيش وفرشاي. بعبي هون ورنيش في العلبة هاي بهذا الشكل. وبدهن الملف بالفرشاي. بس بدي اورجيكم كيف. طبعا انا مش عارف ادهن كويس لانه بصور، فبهذا الشكل انا بدهن. ايوه، طبعا بهاي الطريقة، بحيث انه ينزل الورنيش في داخل المجرى. على داير الملف بالكامل. يعني حط ورنيش قد ما تقدر، يعني كل زيادة الورنيش أفضل وأحسن. ولا تنسى تخلي الورنيش ينزل على الخشبات على أساس إنه يثبتها كمان. طبعا بنعيد كمان شوية. الآن بنسوي من جهة الملفات من الخارج من برا. سوينا من جوا، هسه بنسوي من برا على أساس إنه يدخل الورنيش كمان من ورا في الملفات. يعني الورنيش لازم يجي على جميع الملفات من كل الجهات. وتأكد إنه وصل الورنيش لكل مكان أفضل. والآن طبعا انتهينا من هاي الجهة. الآن بنخلبه وبنساوي الجهة الثانية ونمسحه بننظفه، وعلى أساس نجهزه للتحميص إن شاء الله. طبعا دهنت المحرك أنا بالورنيش زي ما انتم شايفين. والآن بحطه على التحميص. أنا بحمص على الصوبة من نار. طبعا بحط فاصل بين النار وبين المحرك، يعني ما بخلي النار توصل للمحرك، بس حرارة. وبخليه يعني فترة قبل ما يسخن بشكل جيد. طبعا بغطيه، أنا مغطيه هون مثلا بهاي العلبة من هون على أساس إنه يحافظ على الحرارة. وممكن نغطيه بأي إشي من هون كمان على أساس إنه يخزن الحرارة. زي ما انتم شايفين. طبعا لازم فاصل بين اللهب وبين المحرك. اسلاك بعيدة طبعا، يعني ما حداش يفكر انه الاسلاك قريبة على النار.
أسلاك بعيدة. في أكثر من طريقة، ممكن تحط في داخله لمبة يعني مثل هاي بحجم كبير، لأنه هاي بتعطي حرارة وبتسخن، فممكن إنه تحط داخله لمبة كبيرة. مثلا هذا الحجم ممكن يحتاج 150 200 واط. هاي هي بس نحس إنه الملفات بدأت تسخن بنشيله. تمام. ولا تنسوا زي ما بوصيكم دائما وبوصي نفسي، لا تنسوا صلواتكم الخمسة، والإكثار من ذكر الله سبحانه وتعالى، والإكثار من الاستغفار، والإكثار من الصلاة على حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ودمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.